من هنا من اوروبا باش يخليو لك الرباح وتبيعهم في المغرب. هما الاجراءات اللي خاصك دير وكيفاش خاصك تدخل لهذا ال business هذا باش تكون بشكل قانوني. العديد ديال الاخوان سولوني: اخونا بن بوزيد، عطينا من التجربة ديالك في هذا ال domaine هذا ديال les motos، فيه شي رباح؟ شنو هما الماطر اللي كيتمشاو؟ باش ندوزو هذا الشيء من الديوانه؟ كيفاش نعشرهم باش نبيعهم بطريقة légale في البلاد ديالنا، يعني في المغرب ولا في الجزائر ولا في تونس؟ اللي قال لي بغيت نخدم الماطر، كيفاش خصني ندخل لهذا ال service هذا؟ مورا فاش سولني هو سؤال ما عطيتوش جواب، سولته سؤال immédiatement. قلت ليه: ودي، واش كتعرف شنو هما les galets؟ تو عاوتاني قلت له: واش كتعرف شنو هي 2 temps ولا 4 temps؟ عطيتك سكوتر ديال 50، وهذا السكوتر هذا عطيتك فيه واحد défaut، وداك ال défaut ان السكوتر ما كيجبدش، يعني ما كيعطيش la pression. تعرف ليا شنو هو العطب ديالو؟ جاوبني بكل صراحة الصديق ديالي وقال لي: ودي، راه ما كنفهم والو، ما كنقشبل والو، انايا في ال mécanique moto. الحين قلت ليه: ودي، راه هذا هو الشرط الوحيد والاول اللي خاص يكون عندك باش تدخل لهذا ال business ديال بيع وشراء اجزاء.